وسبحان الله سبحان الله والحمد لله الحمد لله ولا إله إلا الله لا إله إلا الله الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر ولله الحمد ولله الحمد ولا حول لا حول ولا قوة ولا قوة إلا بالله إلا بالله العلي العظيم العلي العظيم أستغفر الله أستغفر الله وسبحان الله سبحان الله والحمد لله الحمد لله ولا إله إلا الله لا إله إلا الله الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر ولله الحمد ولله الحمد ولا حول ولا حول ولا قوة ولا قوة إلا بالله إلا بالله العلي العظيم أستغفر الله أستغفر الله وسبحان الله سبحان الله والحمد لله والحمد لله ولا إله إلا الله لا إله إلا الله